من الشيطان الرجيم. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الله ما شاء الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد. الله الله ما شاء الله. جميل يا أستاذ ما شاء الله. خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن. الله ما شاء الله. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. ما شاء الله ما شاء الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الله الله ما شاء الله. جميل يا أستاذ ما شاء الله. وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله في عمرك يا أستاذ. طول عمرك يا أستاذ. ما شاء الله. وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا أستاذ ما شاء الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت ما شاء يا الله. أستاذ ما شاء الله. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن
بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك والذين لا يدعون مع الله إلها آخر والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا ومن يفعل ذلك يلقى إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما وكان الله غفورا رحيما ومن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما الله الله الله. والذين إذا
والذين يقولون ربنا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين بارك الله في عمرك يا أستاذ. الله أحسنت ما شاء الله. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما والذين يقولون ربنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. جميل يا أستاذ ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. جميل. الله. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلام. الله ما شاء الله. خالدين فيها حسنت مستقرا أولئك يجزون الغرفة بما صبروا
بارك الله في عمرك يا أستاذ. قل ما يعبأ بكم ربي لولا فقد كذبتم فسوف يكون لزاما فقد كذبتم فسوف يكون لزاما فقد كذبتم فسوف يكون لزاما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها جميل. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها جميل يا أستاذ. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا صدق الله